هيك بس. هو معروف، انا بالهاي ما بعرف. يا حرام ملعون، حرام السيارة يا زلمة، الساعة وقت تيجي. انا بطلت اشوف الحمد لله سيارة ولا بضربوني. سكنوني جوا شجرة. قاعدة تنط محمود. ارجع انزل. Oh my god. I fall and I cannot get out. Hey, help me. Where are you, bitch? هذا كنت؟ لا مش انت. Holy shit، وينك محمود؟ شوف okay. مش شايفك. انا مقابلك على طول، طلعت سيدة. والله هني شفتني؟ بلش الحراري يا عبود، ما تقنعني ما عم بلعب حراري. خلص. والله ما بعرف، انا عم بتخانق لا مع الشرطة. الساعة اي. الساعة اي. هلا معك حراري افهم ولا لا؟ اي اي معي. انا بطلت اعرف اميز بينكم وبين الشرطة، ملعون حرامهم. واحد ظليتني عين عليه ساعة، في الاخير طلع مش عبد، عبد موقف وراه. احنا هذا كله اللي صار عشاني بس قتلت ابو عدنان مرة. No scope baby. حظك.